ديري باش نقول لك لبسي هذا. معليش شنقلسي. نعطلهم حاجة. لا problème، تما بعد كيسقسوني شنو نقول لهم؟ صح، باش تخدم لنا تاع. مساء النور، مساء الانوار متتبعين صفحة بوتيك ملاك. كراكم البنات؟ كراكم دايرين؟ j'espère que vous allez bien، j'espère راكم لاباس، كراكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. البنات يلا البنات بارطاجوا لي اليوم ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. موديلات اللي هبلوكم وهبلوني انا عاود توفروا من جديد بكمية محدودة. البنات اللي فاتها ترى المرة اللي فاتت نقول لكم عاود الموديل دخل بقوة وبكميه محدودة. احلى مساء تبارك الله. merci beaucoup ريان شحمي، مساء النور حبيبتي حلوة سكر، merci beaucoup. يلا هو البنات بارطاجوا لي اليوم ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. كما قلت لكم les modèles اللي هبلوكم المرة اللي فاتت وهبلوني انا تاني عاودوا توفروا من جديد وبكميه محدودة. البنات بناء على طلبكم ورغباتكم نقول لكم عاود توفروا من جديد les modèles تحفة، موديلات قوة طلبتوهم مني، قلت لي اسمع عاودي وفر لنا les modèles هادو تاع العصابة. عاود وفرتهم من جديد البنات. يا عمري عجبتيني بزاف، دخلتي خاطري، شكرا. المهم البنات les modèles كما قلت لكم وعودتكم les modèles اللي عاودوا توفروا من جديد. يعني حبات حبه حبه كل موديل. شوفوا اول موديل شباب بزاف و classe بزاف، موديل صيافي. تحياتي من ولاية افلو، مرحبا بك. بعتي لي وحده صحة اختي ام ادم. غادي نلبس les modèles ونلبس les couleurs، وكل couleur وكل motif يختلف على الاخر. شحال حبيبه هادو البنات راهم 2500، راهم بالعصابه 2500. ملكه الالبسة بدون منازع حبيبتي ازميرالدا، ربي يخليك. سلام حبيبتي ازميرالدا، رقم 1 في الجزائر. merci beaucoup ازميرالدا، قبلاتي لك، تحياتي لك من بوتيك ملاك. شوفوا البنات الموديل اللي دار ضجه في بوتيك ملاك ومعاه العصابة. البنات شوفوا العصابة تاعها، سلعه تتكلم والعدو يتالم. merci beaucoup حبيباتي. شوفوا البنات موديل classe classe classe، شباب بزاف، يعني صيافي، حاجة باردة البنات وماشي غالي، يعني 2500. qu'est-ce que c'est 2500؟ المهم البنات غادي نلبس لكم طبيعية 100%، ربي يخليك حبيبتي. البنات غادي نلبس لكم كاع les couleurs، يعني كل couleur وكل motif في حبه، يعني كي تديها نتيا c'est bon ça y est. ملاك العالمية، merci beaucoup حبيباتي. البنات غادي نلبس لكم les motifs، وكل وحده اللي عجبتها اي motif تسارع تعيط ولا ترسل ولا تبعت كما هي بغات دير. المهم البنات numéro téléphone 07 74 21 41 11 ولا 07 93 11 20 30. البنات ما تروحوش بعيد، طلعوا لي ال live غادي تشوفوا les modèles قوة. البنات جيبي لي البنات شوفوا لي ال vert، ال vert والناس au vert، العميرات الكبيدات. البنات شوفوا البنات شوفوا ال vert والناس au vert. البنات شوفوا البنات شوفوا يلا هو البنات اين انتن؟ شوفوا البنات ال vert كتلتني واحد les couleurs واحد شوفوا البنات شوفوا ال vert pistache. شوفوا ال vert pistache، شوفوا كيفاش. ما في غطا. كيما بغيتي ديريهم ديريهم، تبغي تاع بحر، تبغي تاع دار، تبغي في ما شاء الله تبارك الله، جاتك تهبل. ام انيس يسلمك عمري، ربي يخليك، عيونك اللي يهبلوا، احبك في الله وانا نموت عليك عمري. شوفوا البنات، شوفوا كي شابه، اللي ما داوش غير يخافوا يجوا يدو. البنات شوفوا ال vert، ال vert، ال vert، يا عيني يا عيني يا عيني. شوفوا البنات les couleurs كاع راهم magnifiques، couleurs vrai شابه. يعني les couleurs رسلي لي وحده حبيبتي، بعتي في ال numéro في الخاص ويجاوبوك ولا عيطي وقلعي يعني la commande تاعك وخري la commande. ما شاء الله، merci beaucoup. شوفوا البنات، البنات هادو كاع راهم 2500، 250. ما شاء الله، merci beaucoup. قلت لك فكرتيني بخالتي كل عباية مع صاحبتها ام عبد السلام، شتيها راهم tendance، يعني سلعه شابه كما انتي، ربي يحفظك من العين. merci beaucoup صالحه، راكي شابه، merci merci beaucoup. يلا البنات وين راكم؟ راكم راقدين ولاكم ديروا في العشاء ولاكم خارجين تتعشوا؟ اهلا، توحشناك ريماس، ريماس يتوحشك الخير، حنا تاني توحشناك. كي راهي الكتكوته؟ اهلا. نلبس لكم البنات couleur واحدة اخرى ونرجع. عطيني تشوفي نمسح لاكا نقرا مضبه شابين. merci beaucoup. شحال السعر بالجملة حبيبتي؟ ما عنديش سعر الجملة. ربي يرزقك ويرزق كل محروم حبيبتي بالذريه الصالحة. هذا والله يبان غاي، c'est vrai كانت مضبه علاه ما تكيكينيش فاطمة عليه. هذا وين حيا زيانت بنتي؟ هذا وين بنتني نبان نت. يلا والبنات شوفوا البنات هادو راهم 2500، 250 بالعصابه، كاين تاع 2200. البنات هادو 200 شابه بزاف يسلمك، هادو راهم 2500. Bon courage pour la suite، merci. Merci beaucoup، يعطيك الصحة الخياطة تبارك الله عليها. Oui حبيباتي ما شاء الله عليها، هذه الخطرة زادت تفنت ودارت لنا العصابة ودارت لنا. نلبس لكم couleur آخر ونرجع. سلام أختي ملك الزينة، سلمى زاقية، سلام عليكم، ألف سلام عميراتي. كاين توصيل؟ Oui حبيبتي كاين توصيل ل 58 ولاية، مرحبا بكم. شباب بزاف ما شاء الله. أم وفاء يسلمك ربي يخليك، الله يبارك شابين وانتي تاني. Merci beaucoup ام ايمن، ربي يخليك عيونك الشابين. طيب بدا يطلع. ال orange فيهم تبيعوا فيهم، خرج عليك يهبل حبيبتي. المحل وهران دار البيضاء حبيبتي. هادو راهم 2500 بيهم بالعصابه، 2500. اسود شباب، وراه الاسود ما كانش الاسود هاد الخطرة في الصيف درنا غير les couleurs اللي راهم Tendance. يهبل ال orange. Oui حبيبتي ال orange راه tendance. شوفوا الموديل كيفاش شباب البنات. Les couleurs راهم حبه حبه، راني نلبس لكم les couleurs تجي عليك تاع مسيطرة، وانت المسيطرة في وهران على الهمه والشن. او ريماس ربي يخليك حبيبتي، خرج عليك يهبل. Merci beaucoup اميره. سلام مالك، سلام ورده، وعليكم الف سلام. هبلتينا وانا نبغي البدعيات. ام ايمن مرحبا بك حبيباتي. البنات هادو les modèles راهم 2500. شوفوا les modèles، موديلات شابين، موديلات حاجة classe de classe. الله يبارك عليك عمري ملاك. مسك الختام، كي راكي؟ هذه غيبه حبيبتي، على سلامتك. كي راكي دايره؟ ان شاء الله تكوني بخير. شابين بزاف، مرحبا. يسلمك ساره سروره. انتي الشابة ولا تشوفي les modèles شابين، انت شابه ما شاء الله، كلشي يجي عليك يهبل. merci beaucoup ام انس، ربي يخليك، عيونك الشابين. شوفوا البنات ال orange، ال orange. اسمح حبيبتي، لو كان راكي ديري في كل يوم live مسابقة خفيفة لل partage تربحي غوب خفيفه، يكمل live طلع. دوك ندير لكم هذه السيمانه، ان شاء الله غادي ندخل معاكم غير مسابقات وغادي نتوما تنخلعوا. راكي كي نانسي عجرم، كلشي يجي عليك. شفتوها يا طب طب ودلع زين مهمة. اسماء ربي يحفظك. حياة حياة حبيباتي، كي راكي؟ شوفي القلب، قلبي لك. الله يسلمك، وانا الله توحشتك، توحشك الخير حبيبتي. مسك الختام، هذه غيبه، راكي تغيبي علينا، ما تخليناش نتوحشك عمري. نبغوا les commentaires تاوعك يطلعوا علينا في ال live. شيرات بارطاجوا ال live. ريماس ربي يخليك حبيبتي، ما شاء الله خموس عليك. نسائم البحر، كي راكي عمري؟ ان شاء الله تكوني بخير. اليوم غير الناس الزينة دخلت معايا لل live. غير اللي يبغيهم خاطري. ها عادي هو راهي تسيني هذا، ما خلوش ال live هو راهي هذيك sponsorisé. Les modèles اللي راهم تاع les robes اللي باقيين حبه حبه. الازرق صعيني ويا حبيبي ودي عنواني. يا ربي ربي. شوفوا البنات ال bleu، ال bleu ملك الالوان البنات. شوفوا ال bleu، شوفوا البنات ال bleu، يا درا ال bleu، يا درا ال bleu. قالت لك ملاك وملكتي قلوبنا، تستاهلي الدعم بنت بلادي. ربي يخليك حبيبتي، ربي يخليك ويعلي مقامك. سلام، كي راكي اسماء ورده البنفسجيه؟ كي راكي عمري؟ كي راكي دايره؟ ça va عمري؟ لاباس؟ السومه عمري راكي شابه بزاف. غانمه اوغو قلبي يا عمري يا حبيبتي. ها مشتي بغيتي الحرب العالمية. bleu جاك يهبل. نسائم البحر شكرا حبيبتي، عيونك اللي يهبلوا واللي يشوفوني نهبل. انا حسين الشلفاوي، راكي منورة اختي العزيزة. dédicace الحسين مشلف، نموت عليك اختي العزيزة. dédicace الخويا حسين مشلف، تحياتي لك، تحياتي لك من بوتيك ملاك من الوهران. نقول لك مرحبا بك، وتحياتي للوالده العزيزة وربي يخليك وبارك الله فيك. شابه ما شاء الله. ام انيس ربي يخليك. بن تسكني في وهران؟ وين نسكن في وهران؟ top merci beaucoup ربي يخليك. الله يبارك، merci beaucoup سمير. شوفوا البنات ال bleu كي شابه. البنات هادو راهم 2500 250. الله يعطيك الصحة اختي العزيزة، merci beaucoup حسين، لينا وليك ان شاء الله. الله يبارك صحتك، كل الالوان جاية عليك. merci beaucoup امال، ربي يخليك. مساء الخير والسعادة. رحيل الزمن مرحبا بك حبيبتي، ما تهبلينيش السوم. ام ايمن شكرا حبيبتي على القلوب، ربي يحفظك الزينة. شكرا حبيبتي غنوم، ربي يخليك حبيبتي لينا. الله يبارك فيك اختي العزيزة، merci beaucoup. سلام ملاك، ça va؟ نبغيك بزاف، انا نموت عليك بزاف. ما شاء الله ما شاء الله. شكرا شكرا حبيباتي، شكرا عميراتي، شكرا لكم، شكرا اللي قال commentaire شباب، ربي يخليكم. غادي نلبس لكم موديل اخر او نرجع. البنات ما تنسوش بلي هذا الموديل راه 2500، راه توفر وبكميه محدودة. الله يعطيك الصحة ويشد لك في يماك وبابك كامل. merci beaucoup خويا حسين، ربي يخليك. شوفوا لي البنات هذا الموديل كذلك اللي دار ضجه في بوتيك ملاك. راكي منورة نسائم البحر بوجودكم، النور حبيبتي بوجودكم، اللهم بارك اختي، ربي يقدرك. وين هادي حبيبتي؟ وهران دار البيضاء، وخدمه التوصيل متوفرة ل 58 ولايه. جمال وعفويه وطيبة القلب، احسن حاجة كسبتها محبتنا لك. merci beaucoup حبيبتي حياة، ربي يخليك، ربي يخليكم وربي يخليكم ليا. شوفوا البنات هذا الموديل تاع normalement هذه مامو افريكا كما راكم تشوفوا، الوان شابين. merci beaucoup ام انس. ندير مجهودي نلبي طلبياتكم، نلبي رغباتكم، نشوف اي حاجة باش تكونوا راضيين عليا. شابه وكل شيء يجي عليك. merci beaucoup، راضية بقضاء الله وقدره. ما شاء الله حبيبتي اسحاق، يسلمك عمري، ربي يخليك. اليوم راني شوية بحه جالسة. يلا هو البنات ما تخلوش ال live يهود، طلعوا لل live راه ما شاء الله. شوفوا البنات هذا الموديل اللي راه داير 2500، اللي دار ضجه في بوتيك ملك. بوتيك ملك عاود وفرته لكم من جديد بناء على طلبكم ورغباتكم. نسهروا toujours على خاطركم وعلى رضاكم. ربي يبارك. ام جيهان صهير يبارك فيك حبيبتي، ربي يخليك. شوفوا البنات هذا وين راني نشوف غاية. مرحبا بك في تيبازا عندنا، يسلمك عمري ربي يخليك. شوفوا البنات هذه ال rose، هذه كتحمق البنات، هذه هي معليش فيها noir البنات، هذه كتحمق كتهبل. هذه la couleur ما شاء الله شحال دير. هادو 2500 البنات، 2500 250. شوفوا البنات شوف هذه فنه البنات، فنه فنه top الزينة. merci beaucoup ورده البنفسجية، عيونك الشابين. صاي شرا باقي شوفوا البنات نلبس لكم الموديل باش تشوفوني بيه. شوفوا البنات ال bleu، la deuxième couleur في ال bleu، la deuxième motif plutôt في ال bleu، يعني ال design يتبدل الاخرى كل وحده وال design تاعها. عليها نقول لكم البنات هادو les modèles حبات، يعني كل couleur وال design تاعها، يعني تسمى كي تدي نتيا حبه صاي تبقى في couleur واحدة اخرى ولا ما بقاش تلبسيها وحدك pièce unique كيما يقولوا. حنا 250 نلبسو pièce unique، هذا نديروش top دائما في القمه. ام مريم بشرى merci beaucoup حبيباتي، ربي يخليكم. البنات هادو سايكملوا البنات، هادو القطع يعني القطعة الاخيرة تاع البدعية بها ب la pointe تاعها، بها بالعصابه تاعها. كاين اللي تبغيها وحدها دير 2200، دير 220000 البنات. دوك نلبسها لكم وتشوفوا البنات اللي بالعصابه داروا 2500 واللي بلا عصابة. سلام ملاك توحشتك، انا ام اسحاق. مرحبا بك حبيبتي ام اسحاق، ربي يخليك، جاتك تهبل. merci beaucoup. على بالكم البنات من ال signal بزاف الزبونات تاعي والزبائن تاعي. و les clientes تاوعي راهم يقولوا لي ما راناش نحضروا على les lives تاعك. قالت لك هذه تاع عروسه كي تكون دير الطعام عند عجوزتها. والله لا نيشان حبيبتي، نخلي كل شيء في يدي ونتبعك. ام علاء الدين بوعلي، قبولاتي لك حبيبتي، ربي يخليك، علامة تهبلي. سلمك ام اميره، ربي يخليك، عيونك اللي يهبلوا. كما قلت لكم البنات، جات كتاب، merci beaucoup. هادو تاع العصابه، سمعوني غاية، هادو راهم اللي شفتوهم 2500 اللي بالعصابه، وكاين اللي تجي بدعية وحدها 220. راني ضيفه لتلمسان، كي ندير ن commander ترسلي لي حبه؟ oui حبيبتي، نرسل لك، تبعتي par CCP ونبعث لك، عندك نهار تكون عندك، توصلك معايا ليدين. تعطيني الاسم واللقب وال numéro والولاية ونبعثها لك، توصلك حتى للدار ولا البيرو ترفديها. صح ماناش نحضروا les lives تاعك. oui حبيبتي، هذاك من ال signal. ديروا les j'aime، ديروا les j'adore. سلام ملك، توحشناك. انا ام اسحاق، يتوحشك الخير حبيبتي ام اسحاق، مرحبا بك حبيبتي، هذه غايبه. واش فيها les couleurs البنات؟ les couleurs اللي كي نكمل ال live غادي تعاودوا تدخلوا تشوفوا les modèles، يعني كل موديل حبه، كل موديل هكا حبه، يعني اللي تديها صافي تغدات حبه ليها وحدها. سلام، فيهم les tailles جايين standard البنات، شوفوا يلبسوا les grandes tailles، عفوا، les petites tailles. فيهم la taille كبيرة يلبسوا، normalement يلبسوا، جايين وافيين، جايين standard. ام حياة كريم، قبولاتي لك، شكرا على القلوب. البنات غادي نلبس لكم تاع 2200، تاع 220 ونرجع بلا عصابات، تاع 220 بلا عصابات. البنات شوفوا لي هادو، تختمي ال live بيها. شوفوا لي البنات هاد، شوفوا البنات، هاو شوفوا البنات هذه، شوفوا تجي طويلة وتلبس حتى ل 50، normalement 48 50، جاية وافيه البنات. شوفوا هادو بلا عصابات، هادو داروا 220 mille البنات. دائما متالقه بوجودك قارئه الفنجال حبيبتي، ربي يخليك. شوفوا البنات هادو تاع 220 mille، شوفوا فيهم غير الخدمة هنا عند الصدر بال crochet et tout. شوفوا شابه تبرد تهبل. فطوم كراها ما سمعتهاش، ما سمعتش حسها. ام عبد السلام، على من راكي؟ اللي تلسيها تجي عليك. ام مريم وبشرى، يسلمك حبيبتي، عيونك الشابين ما شاء الله، merci beaucoup. ثاني بس غير هادو. نقطع نعاود ليلة ال live. البنات شوفوا لي هذه la couleur، هذه اللي هبلتني وعاود وفرتها لكم من جديد. كاين اللي هبلوا عليها وما كملت المرة اللي فاتت، c'est pour ça عاود وفرت لكم قطعه منها. راهي باقية حبه حبه البنات، يعني les modèles اللي راكم تشوفوهم البنات حبه حبه. المزيد من التألق والنجاح، تجارة مباركة. شكرا. المشكلة انت كل شيء يجي عليك. ام اختي ام اميره، ربي يخليك، ما شاء الله تبارك الله. ام انيس، ربي يخليك حبيبتي. شوفوا البنات، شوفوا كي شابه، الله يبارك، سلعه top في القمه دائما. merci beaucoup. لا تاني طوال بس طوال ما بقاوش هادو، هما كاين غير هادو زوج تاع 2000 البنات تاع 2200، راهم باقي لي زوج حبات اللي لبستها لكم قبل وهادي، وغادي نلبس لكم les modèles اللي جايين قصار داروا 1800. لا ما نديرش. ثلاثة. لا راه مخها وقيلا انا وخرت. بلاصة. ها. بلاصة. بلاتيها هي صاي. البنات شوفوا لي هادو جايين قصار midi، هادو داروا 1800 البنات. سلام اختي من لوكا، كي راكي دايرة؟ الحمد لله راني غاية الحمد لله، وانتم ان شاء الله تكونوا كاملين بخير. شوفوا البنات كي جاية في القصير، كاين اللي تبغي حاجة قصيرة midi. شوفوا البنات تهبل ما شاء الله. merci beaucoup حبيباتي، merci beaucoup. هادو شحال؟ هادو تاع شحال؟ لا نكملو بهادو تاع 4000 يعجبوني. قول البنات la deuxième couleur شابه موطار، هادو كاطيني نلبسهم لالا. البنات les modèles هادو تاع 2200، 2250، 1800. كملوا ندخل لكم في les modèles الشابين، les modèles اللي راني دايرت لكم تخفيضات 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 ولا اروع. البنات طلعوا ال live سلعتها top. merci beaucoup حبيبتي. غادي ندير لكم ربع ساعة تاع les modèles اللي راهم promotion 3000، 4800، 4800 تاع la Turquie، حاجة top. راهم باقيين quelques pièces، يعني quelques tailles. البنات سمعوا لي غاية les modèles اللي غادي نلبسهم دروك تاع 4800. Attendez حسبوا صاي. انا صاي تقولي بديت كي قلت هادو تغاشيت، غادي ندير لهم هادوك. البنات شوفوا لي هذه القطعة اخيرة من les modèles تاع بوتيك مالك. فاطمة شوفي لي هذه la taille 46. البنات la taille 46، dernière taille، راهي 4800. Toujours la marque سيراز البنات، la marque تركي 100%، يعني tissu ولا اروع. السومه عندك قبول ما شاء الله. Merci beaucoup حيوته، ربي يخليك. شوفوا البنات هذه راهي 4800. حبه التالية حوجيانا صاي شابين جاو. ربي يخليك الورده البنفسجية. عندك les soirées promotion؟ Oui حبيبتي، غدوه ان شاء الله باذن الله ندير لكم des robes soirée promotion. غير ما تهضروش، راني وليت كي نهضر ما نطبقش عليها، ما وليتش نقول غدوه واش ندير، ما وليتش نهضر، يعني كي نولي نهضر ما نطبقش، سبحان الله. شوفوا البنات هذه la taille 46، dernière pièce. البنات شوفوا لي ثاني هذه في الغوج، هذه راهي باقية la taille 3، تلبس normalement 44 46 كيما راكم تشوفوا. هادو راهم promotion 4800 البنات. حبه التالية la taille 3، راني نقول لكم les tailles وراني نقول les prix البنات. لا هذيك صار ماشي بحده من ثاني الموديل. البنات راهم 4800، 4800، 480 البنات. Les modèles تاع la Turquie، هذه la taille 3. راني نوري لكم les modèles اللي راهم promotion، اللي قلتوا لي اسماء ورينا les modèles اللي راهم promotion. D'accord اميراتي، باقي حبه هذه la taille 3. شوفوا لي البنات هذه الغوش تاعها كملت. شحال هذه la taille؟ هذه normalement تلبس 40 40 40 تلبس. قولي لنا السومه بالعربيه. هادو 480، 480، 4800، 480 الف. شوفوا البنات، هادو تاع la Turquie. البنات، شوفوا هذيك الشابة كي جاتني، الله يبارك يسلمك. هادي normalement تلبس 40، 42 le maximum. البنات، انا راهي جايتني لبستني غير شويه. شوفوا البنات، هادو راهم برومو البنات. نوريهم اسماء. ماشي كيما تلبسيهم اسماء. البنات، فيها شحال فيها من couleur؟ فيها 3 couleurs. شوفوا البنات. تعجبني السلعة عندك ميمي فاطمة الزهراء، merci beaucoup. شوفوا البنات، الباج تاعها فيها 3 couleurs. البنات، هادو راهم 4800. سلام لوكا، واش راكي؟ مليحه؟ كلشي top ما شاء الله. ام كوثر، ربي يخليك حبيبتي، راني غاية الحمد لله، وانتي يا شرفتوني بخير. شوفوا البنات، شوفوا tissu crêpe، la qualité ما نهضرش عليها. راهم باقيين quelques يعني quelques tailles، يعني من كل couleur taille taille taille. قفطان promotion كاين حبيبتي؟ لا، صاي. البنات، اعتذر، راني دايرة live، ما تقطعوليش ال live بالتعياط، ما تقطعوليش ال live بالتعياط. شوفوا البنات، هذه صاي باقي حبه. هذه XL وكاين double XL باقي. توصيل للعاصمه شحال حبيبتي سعر التوصيل؟ انا خاطيني، نبعث لك معايا ليدين، كي تلحق تما تخلصي سعر التوصيل تاعك يا ليدين. كل ولاية وعندها le tarif تاعها. البنات، الله يخليكم ما تخلوش ال live يهود، ديروا j'aime، ديروا commentaire. شوفوا البنات، هذا ال motif كي شباب. هذه باغية XL و double XL. la fin journée ما نجمش. البنات، شوفوا لي هذيك الشابه، او شابه بزاف. شوفي هذه كلها بقات حبه. هذه quelle taille؟ البنات، راني نقول لكم les modèles 42، les modèles راهم باقيين حبه حبه، le maximum زوج، ça dépend كل موديل وكيفاش. البنات، شوفوا لي هذا ال tissu شباب بزاف، classe بزاف. هادو راهم 4800، 4800 au lieu اللي كانوا يديروا 12000، 9000، 8000 كل موديل. من بقى حبه حبه راني liquidé. Top، merci beaucoup. هادو راهم 4800. واه، اللي بقات حبه، واه صح. قولي لي. شوفوا البنات، هذه كي شابه. هذه صحاب les grandes tailles يلبسوا حتى 48، 50، راهم 4800 البنات. صاي، هادو les grandes tailles كاين غير هادو. كاين ثلاث حبات، 6، 8 وهذيك. 6، 8، 44. ديري couleur تاعها. صاي، les couleurs تاعها كملوا. كاين orange، كاين. كمل هذوك تاع الشفاء. نبيل هو رسل لي الركبة ديري حسبي. قال لك اسمحي لي، الخطرة اللي فاتت ما جاتكمش sponsor، قال لي نسيتكم، قال لي دروك الا مازال الحال قبل sponsor، ولا déjà هي يدير فيه sponsor. ولكن كمله. شوفوا البنات، شوفوا هذا البنات كان 7800، راهم 4800. راني دايرت لكم promotion غي. Profitez l'occasion. شوفوا كي شباب هذا البنات، شوفوا كي شباب، فيه deux motifs. توري ال motif تاعو. نعم بصح صلوا على النبي صحابه 10. هذه كانت كاينه حبه. هي. هذه كانت داخل حبه. واحد 5. هذيك هي اللي كانت باقية حبه. شوفوا البنات la deuxième motif البنات، راهم promotion ولا اروع. شحال دير البنات؟ هادو راهم 4800، كاع اللي لبستهم دروك راهم 4800 البنات، ما تراطوش l'occasion، راهم باقيين حبيبات، profitez من هذه l'occasion. عورتينا بالموديلات top ما شاء الله تبارك الله، merci beaucoup. سلام عمر الشيرات عليكم، بدعية جاتني هبال، يعطيكم الصحه. ام هادي البودير مرحبا بصحتك حبيبتي، لبسها بالصحه. ما شاء الله عليك اختي الكريمة سيد احمد، merci beaucoup. اي من بعد لا. بلعي بلعي من ما عنديش باش نبلع. شوفوا لي البنات هذا الموديل، هذا ثاني مرة باقي بزاف. ما شاء الله عليك اختي الكريمه، merci merci merci. شوفوا البنات هذه قادرين ديروها robe de soirée. تجاوبي هذه وردة بنفسجية. 5. لا خلاص خلاص عليك. توري les couleurs. نوري les couleurs البنات. شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل شباب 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 بزاف. هذا ثاني راه 4800 البنات. صاي غادي نوري لكم les couleurs ونحبس. هاي غدوه ان شاء الله ندير صح لي غير نوريهم غير هكا. ربي يبارك في رزقك ويزيدك من نعيم، و merci beaucoup حياة، ربي يخليكم البنات. فيه 3 couleurs، شوفوا فيه ال vert اللي راني لابستها، فيه ال noir وفيه le grenat. Grenat la taille 48، ال noir 48 وال vert هاكي. صحاب les grandes tailles. 46. 46 فيه 3 couleurs شباب بزاف البنات. هاكي هاي راه يهود صاي شرا باقي. عطيني نوري les robes غير هكا تاع صح هذيك خليها. عطيني les robes، les robes البنات اللي راهم باقيين حبه حبه. شوفوا البنات هذه راهي باقيت لي حبه. هادو ثاني راهي 4800، هادو au lieu اللي كانوا 8800، شوفوا راهم 4800. La dernière pièce la taille M البنات. انا عندي حبه magnifique كيما تاعي نلبسها ونعاود. شوفوا البنات تاع الحويتات هادو راهم 4800. كاين les robes اللي كانوا يديروا 6800 8800 7800، بقاو حبه حبه راهم 4800. غادي نوريهم لكم ما نقدرش. هذه 38 40 اللي راهي في يدي، هذه la robe 38 40 راهي 4800. La robe شابه حجاب 4800 la taille 38 40. هذه تاع léopard ثاني double XL، لبست la taille 42 44 ثاني راهي 4800. اسماء والعالمية ربي يحفظك، merci beaucoup. البنات les modèles اللي راهم باقيين حبه حبه راهم 4800. شوفوا البنات هذه غوب حجاب ثاني، هذه 4800 البنات. هذه راهي باقية ثاني حبه la taille L 4800. كذلك هذه ثاني ال orange normalement 40 تلبس 40 42. شوفوا كي شابه البنات. راهي 4800. وهذه la taille de 42 تلبس، شوفوا كي شابه. هادو هما 40 42 البنات. بالنفاذ الكمية ان شاء الله. Merci beaucoup حبيباتي، ربي يخليكم البنات. ان شاء الله اليوم ال live تاع اليوم راه طليت عليكم اطلالة خفيفه. خلي لي ال rose مالك كي دايرة rose تاع ام انس تاع، عطاني نوريها تاع الحويتات. عاودي لي دروك قولي لي oui ولا non. هذه حبيبتي تاع الحويتات باش نكتب ام انس دروك قبل ما يبيعوها. ام انس ردي عليا، هذه عمري. المهم البنات نقول لكم شكرا لكم، شكرا على المتابعه، شكرا على الاصغاء، ربي يخليكم، بارك الله فيكم. 58 ولاية داخل وخارج الوطن، نحييكم من جديد، قبلاتي تحياتي من بوتيك ملك. هادي ام انس عيط تضرب في التليفون فاطمة. هادي واه هادي تاع اللفعه تاع الحوته. اي OK دوك واخا كتبي لها ام انس وعيطي دروك في ال numéro وزيدي يعطيهم les détails و les coordonnées تاعك باش يوخروهم لك. ليلى سعيده، merci beaucoup. حياة حياة البنات، نقول لكم تحياتي، قبلاتي، دمتم في رعاية الله وحفظه، وربي يخليكم ليا، وبارك الله فيكم على الدعم، على ال commentaire، على ال partage. نقول لكم صحة عشاتكم وليلتكم اسعد، وما شاء الله لكم، و bonne nuit.